كسرك بالخواطر ما يضم انقاب، يا الماخذ العطوة بدون دقة باب. كسرك بالخواطر ما يضم انقاب، يا الماخذ العطوة بدون دقة باب. جرحك بالعمارة، جرحك بالعمارة البصرة تنزف بيه، وتطول السالفة من يكتب السياب. يا الماخذ دواني الجرح بيش يطيب، قبل لا يطلع التابوت ظل يطلع براس الشيب. يا الماخذ دواني الجرح بيش يطيب، قبل لا يطلع التابوت ظل يطلع براس الشيب. وشيبة شيبة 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 احسب فراقك علي، شيبة شيبة احسب فراقك علي، شيبة شيبة سبح راسك بين يدي، شيبة شيبة خطوة الفاقد مني. قست جروح زينب، قست جروح زينب، شيبة وي شيبة كان فقد الأم بيا سالفة جيبة. قست جروح زينب، شيبة وي شيبة كان فقد الأم بيا سالفة جيبة. الشاعر، الشاعر كون قلمي يرهنا لأهل البيت، بيهم يقتدي بكل سالفة تصيبه. وهاي وصية مني السيد غزوان. اهلا وسهلا، تسلم، حياك الله. اوصيك بوصية، اوصيك بوصية وهيك معناها، من ملجوم للملجوم وداها. اوصيك بوصية وهيك معناها، من ملجوم للملجوم وداها. اريدا على زينب على فراق الابو تكتب قصيدة نريد، على فراق الابو تكتب قصيدة نريد، زينب تحكي بس مرتضى اللي يقراها. على فراق الابو تكتب قصيدة نريد، زينب تحكي وابن البصرة يقراها. هي احنا على يدادك فيصل، هي احنا على يدادك حتى الماي مكوبين، هي احنا على يدادك حتى الماي مكوبين، حتى الماي مكوبين، حتى الماي مكوبين.